كسر الجدار الرابع كان دايما وسيلة بيستخدمها الممثلين والكتاب كطريقة سرد أو لإضافة حس دعابة أو كوميك ريليف. وفي الفيديو ده هنشوف سوا أشهر 10 شخصيات من أعمال فنية مختلفة بيقدروا يكسروا الجدار الرابع. ولو متعرفش يعني إيه الجدار الرابع فكمل الفيديو عشان أنا هشرح التعريف، ولو عايز تعرف أمثلة على كسر الجدار الرابع فكمل الفيديو عشان أنا هقول أمثلة، ولو عايز تعرف الشخصيات اللي كمل الفيديو. بس أنا أقعد نسجل بقى لك لاجي امتى؟ الجدار او الحائط الرابع هو مصطلح مسرحي نشأ وسط الممثلين علشان يساعدهم يمثلوا افضل. الممثل بيتخيل ان في جدار رابع غير الثلاثه اللي بيشكلوا المسرح واقف بينه وبين الجمهور يقدر يشوف الممثلين، لكن الممثل لازم يتخيل انه مش شايف الجمهور ويتعامل طبقا للنص ويتفاعل مع الشخصيات والعناصر اللي موجودين في القصه فقط. مع تطور انواع الفن والمرئيات المصطلح بقى يطبق على اي عمل فني زي الافلام او الالعاب. وكسر الجدار الرابع معناه ان الشخصيات اللي جوه العمل الفني بيتجاهلوا الجدار الوهمي اللي بيفصلهم عن الجمهور وبيتفاعلوا مع الجمهور بشكل مباشر او بيشيروا بطريقه او باخرى لكونهم شخصيات خياليه. يعني لو انت بتمثل شخصيه والتزمت بالنص وكلمت الممثلين التانيين كده انت ما كسرتش الجدار الرابع. طب لو كلمت جمهور كده انت كسرت الجدار الرابع. طب لو اتكلمت على التليفون لا انت كده تهزر. في الفيديو ده هنشوف اشهر شخصيات ظهروا في اعمال فنيه مختلفه بيكسروا الجدار الرابع بشكل مستمر كجزء من شخصيتهم. وبرضه حابب انوه انه لا ستوب ابوس ايدك كفايه تنويه خش في الموضوع. اول شخصيه هنتكلم عنها هو جوكر، واللي ظهر لاول مره في العدد الاول من المجلد الاول من سلسله كوميكس باتمان. غير انه شرير ومجرم سايكوباتي، جوكر بيظهر جنون وعدم استقرار عقلي في تقريبا كل انواع القصص اللي بيظهر فيها، وده يخليه شخصيه غير متوقعه وراوي غير موثوق. بالتالي في كل مره جوكر بيكسر فيها الجدار الرابع ده بيتم تفسيره بانه مجرد ناتج اخر لجنونه. جوكر بيظهر في اكتر من مناسبه انه مدرك انه جوه كوميكس، وفي اوقات كتير سواء في الكوميكس او الانيميشن بيوجه كلامه للجمهور. مثلا في القصه اللي جوكر صنع فيها سمك عليه وشه بنشوفه في صفحه من الصفحات بيشرح لنا الخطه بتاعته وفجاه بيمد ايده وبيغير الصفحه. وحاجه شبه الموضوع ده بتتكرر في سلسله جوكرز اسايلم. وفي عدد باتمان 80 بيج جاينت اللي صدرت عام 2010 جوكر بيحكي لنا ازاي قتل الدكتور اللي بيعالجه في مصحه اركم، وبعد ما قتله بيبص لنا وبيقول لنا قلت لكم ان انا مجنون، لو ما كنتش مجنون ما كانش زماني قاعد بكلم ناس خياليين كده. وبعدين بيسالنا انتوا خياليين صح؟ رقم 2 كل الشخصيات في سلسلة ميتال جير. الفيديو ده كان ممكن ببساطة يكون 10 شخصيات من ميتال جير. كسر الجدار الرابع كان دايما جزء مهم من اسلوب هيديو كوجيما، واخراجه لسلسلة ميتال جير افضل مثال. قصة ميتال جير جادة وظلامية بتتكلم عن تأثير الحروب والجوانب السيئة من التكنولوجيا وألاعيب السياسة والمؤامرات المشحونة بفلسفات وايديولوجيات مختلفة، لكن من آن لآخر بيحصل حاجة تفكرك ان دي مجرد لعبة. يعني مثلا كامبل كان بيتصل بسنيك في وسط المهمة ويقول له علشان تضرب رصاص دوس على مثلث اللي هو فين ده لا مؤاخذه، ولما بتسال شخصيه على رقم شخصيه تانية علشان تتصل بيها بيقولك شوف على ظهر العلبه، ولما تروح تمسك علبه الاسطوانه بتاعت اللعبه فعلا بتلاقي الرقم مكتوب ورا. ودي كانت حركه صايعه عاملينها علشان يرخموا على الناس اللي ما اشتروش اللعبه وحملوها مقرصنه من على النت. وطبعا مستحيل ننسى البوس فايت بتاع سايكو مانتس اللي بيقرا كارت الميموري بتاعك ويقولك انت كنت بتلعب العاب ايه، على اساس ان هو كده بيقرا افكارك، وبيقولك حط الدراع على الارض وبعدين الفايبريشن بيشتغل، قال يعني هو اللي بيحركه عن بعد. غير البوس فايت بتاع ذا اند واللي بيبقى راجل عجوز جدا ممكن تهزمه ببساطه عن طريق انك تركن البلاي ستيشن لمده اسبوع وترجع تاني تلاقيه مات لوحده بسبب كبر السن. وامثله تانية كتير تخلي شخصيات ميتال جير من اهم الامثله في القائمه دي. لما شخصيه تبص للكاميرا في فيلم او مسلسل وتوجه لها الكلام ده مش شرط يكون كسر للجدار الرابع، زي مثلا في الموكيومنتريز واللي بتبقى فيلم او مسلسل لكن متقدم كانه فيلم وثائقي زي مسلسل ذا اوفيس او فيلم بورات وغيرهم. ده مش كسر للجدار الرابع لان الكاميرا جزء من القصة، وبالتالي الجدار الرابع مش بيقع بين الشخصيات والكاميرا بل بين الكاميرا والجمهور. لكن ده لا ينطبق على ثالث شخصية هنتكلم عنها وهو الراوي من فيلم فايت كلاب. راوي الفيلم واللي ما نعرفش اسمه بيوجه كلامه بشكل مستمر للكاميرا والجمهور. صوته دايما بيقدم سرد للأحداث وكتير بيجمد الأحداث من حواليه ويبص للكاميرا ويبدأ يشرح حاجات عن حدث أو شخص، زي لما كان بيكلمنا عن إحساسه وسط مشاهد معينة ولما قعد يحكي لنا عن وظيفة تايلر داردن. وحتى تايلر بنشوفه في مشهد بيكلم الكاميرا عن ازاي اننا بنلجأ لحاجات مزيفة علشان تدي معنى لحياتنا، والكاميرا بتبدأ تتهز زي ما فيلم على شريط فيديو بايظ بيتهز، في إشارة إلى إنهم جوه فيلم وإن حتى اللي بنتفرج عليه دلوقتي مزيف.
رابع شخصية فيرس بيولر من فيلم فيرس بيولرز داي اوف. فيرس طول الفيلم بيحاول يغيب من المدرسة، وزي راوي فاي كلاب فيرس دايما بيخاطب الجمهور وبيشرح لنا اسبابه ورغباته وحتى خططه. وبعد ما الكريدتس في اخر الفيلم بتخلص بيطلع في مشهد لابس روب وبيبص للكاميرا وبيقول لنا الفيلم خلص خلاص، انتوا لسه قاعدين ليه؟ المشهد ده من اشهر مشاهد كسر الجدار الرابع في تاريخ الافلام، لدرجة ان ديدبول قلده بالظبط في اخر فيلم ديدبول، نفس الروب ونفس الحيطة وبيقول نفس الكلام. لكن بعد كده بيبدأ يتكلم ازاي انهم ناويين يجيبوا كيبل في الجزء الثاني من الفيلم. وبمناسبة ذكر ديدبول هو خامس شخصية معنا في القايمة، وانا عارف ان انتوا اصلا داخلين علشانه، علشان كده جبته في نص الفيديو عشان تفضلوا قاعدين تتفرجوا. اول ظهور لديدبول كان في العدد 98 من المجلد الاول من سلسلة كوميكس نيو ميوتنز. ديدبول مدرك 100% انه شخصية خيالية جوه كوميكس، دايما بيكلم الجمهور ودايما بيتكلم عن تفاصيل من العالم الواقعي. يعني مثلا لو شخصية عايزة تقول لنفسها حاجة في الماضي هتضطر ترجع بالزمن، يا اما بقدرة خارقة او بآلة زمن، انما ديدبول ببساطة جاب السيف وقطع الصفحة وكلم الرسمة بتاعته من الصفحة اللي قبلها. في الكوميكس بيبقى فيه بوكسز صغيرة على اطراف الصفحات غير السبيتش بابلز بتبقى بتسرد الاحداث او بتشرح حاجة. ديدبول بيتكلم مع البوكسز دي ومتصاحب عليهم، ده اللي هو بيغتصب الجدار الرابع مش بيكسره. وكل ده مش بس في الكوميكس لكن شامل اي ميديا بيظهر فيها سواء افلام او العاب. القناة عليها فيديوهات كتير عن ديدبول وقصصه، خد لكم لفة كده. سادس شخصية هنتكلم عنها برضو من اهم الشخصيات اللي بتكسر الجدار الرابع في الكوميكس، وهي جوين بول. وبالرغم من اسمها الا ان ملهاش علاقة بديدبول من حيث القصة، لكن الرسمة بتاعتها كانت عبارة عن دمج بينه وبين شخصية جوين ستيسي. جوين بول في الاصل هي بنت اسمها جويندولين بول، كانت عايشة في كون زي الكون الحقيقي بتاعنا، مفيش ابطال خارقين او اي حاجة زي كده، بل كل قصص مارفل هي كوميكس عادية. لكن بطريقة ما اتشرحتش، جويندولين دخلت جوه عالم الكوميكس، وبسبب انها ما كانتش عايزة تبقى مجرد شخصية في الخلفية قررت انها تبقى بطلة خارقة، وطلبت من ترزي تعمل لها زي. لكن الترزي قرت اسمها غلط وافتكرت ان لقبها هو جوين بول، وعملت لها زي شبه بتاع ديدبول. بسبب ان جوين بول جاية من كون كل قصص مارفل فيه عبارة عن كوميكس، فهي تعرف اسرار عن معظم الشخصيات علشان قرت عنهم في الكوميكس دي، يعني تعرف هويتهم الحقيقية ونقاط ضعفهم. لكن طبعا ده مقتصر فقط على الكوميكس اللي هي قرتها. وبسبب انها عارفة انها جوه كوميكس بتقدر تتفاعل مع السبيتش بابلز وتلمس اطراف الصفحات، وكمان بتقدر تخرج بره الصفحة وتتنقل من صفحة للتانية وتشوف نفسها في الصفحات التانية دي. الشخصية جديدة الى حد ما وظهرت لأول مرة في 2016، لكن اكيد مع الوقت شخصية مجنونة زي دي هتلاقي مكانها وسط اشهر شخصيات الكوميكس زي ديدبول وغيره. سابع شخصية هو بول من فيلم فاني جيمز. الفيلم بيحكي عن بول وبيتر، اتنين سايكوباثس بيدخلوا بيت وبيحتجزوا العيلة اللي عايشة جواه، وطول الفيلم بيلعبوا معاهم بالإكراه ألعاب سادية مبنية على التعذيب والتهديد المستمر بالقتل. الفيلم بيناقش فكرة العنف الزائد في الأفلام، علشان كده بنشوف بول على مدار الفيلم بيشير إلى إنهم جوه فيلم بشكل مستمر، بيبص للكاميرا وبيسأل رأي الجمهور، زي لما بيسأل المشاهدين تراهنوا العيلة دي هتموت ولا هتعيش في آخر الفيلم. غير إنه ما بيرضاش يموت العيلة بسرعة علشان يوصلوا للوقت الطبيعي للفيلم اللي هو ساعتين. لكن أكبر لحظة الجدار الرابع بيتكسر فيها هو لما آن واللي بتلعب دورها نايومي واتس بتضرب بيتر بالنار وبتقتله. بول بياخد منها البندقية وبتوتر بيقعد يدور على ريموت التلفزيون، ولما بيلاقيه بكل بساطة بيدوس على زرار الترجيع وبيعيد المشهد تاني وبياخد منها البندقية قبل ما تضرب بيتر. تامن شخصية معانا هو زاك موريس من مسلسل Saved by the Bell، سيت كوم بيتكلم عن مراهقين بيعيشوا أيامهم في المدرسة. لكن المميز في بطل المسلسل زاك موريس هو إنه بيقدر يوقف الوقت كل ما يقول تايم اوت وبيشغله تاني لما يقول تايم ان. لما كل الشخصيات بتتجمد هو بيفكر في اللي هيقوله أو اللي هيعمله، أو بيتكلم مع المشاهدين وبيشرح لنا مخططاته وأفكاره، أو بيهرب من مواقف سيئة. وفي مرة قدر يجمد الوقت قبل ما صاحبه يضربه في وشه، وده خلى الضربة تيجي في اللي كان واقف وراه. تاسع شخصية هو جوردن بيلفورت من ذا وولف اوف وول ستريت. جوردن بيلفورت هو شخصية حقيقية، لكن الفيلم بيتبنى قصة حياته وليوناردو دي كابريو هو اللي بيجسده. على مدار الفيلم جوردن كان بشكل مستمر بيتكلم مع الكاميرا ومع الجمهور، وده علشان يشرح لنا المفاهيم المالية والاقتصادية المعقدة اللي كان بيتعامل معاها، او علشان يشرح طرق النصب بتاعته، واحيانا عشان يبرر لنا افعاله الاجرامية. يعني احنا كنا بنتفرج عليه وهو بينصب على الناس، وبعدين بنشوفه بيحاول ينصب علينا احنا علشان يخلينا
بيخلينا نحبه ونتجاهل انه اللي بيعمله ده غير قانوني. عاشر واخر شخصية في القايمة هو فرانسيس أندروود من مسلسل هاوس اوف كاردز. المسلسل مبني على مسلسل تاني بريطاني بنفس الاسم، والشخصية الرئيسية فيه زي اللي في المسلسل الأصلي بيقدر يكسر الجدار الرابع بشكل مستمر. فرانك أندروود هو سياسي فاسد ما بيقفش عند أي حاجة حرفيا للوصول لأهدافه، وطوال المسلسل فرانك دايما بيبص للكاميرا وبيعبر عن مشاعره ليها، غير انه كتير بيكلمنا وبيشرح لنا نواياه وأهدافه اللي بيبقى مستحيل نقدر نخمنها من غير ما يشرحها من كتر ما هو خبيث ومخادع. طبعا في شخصيات كتير ما ذكرتهاش زي إليوت من مستر روبوت بالرغم من اني حاطه في الثامنيل بس انا قلت اذكر اشهر 10 شخصيات، وباشهر 10 اقصد ال10 اللي جم على دماغي وانا بعمل الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب مع تفعيل الجرس عشان يجيلكم اشعارات بكل جديد، وما تنسوش لايك على صفحة الفيسبوك، وبرضه لو حابين تدعموا القناة تقدروا تشتركوا على صفحتنا على باتريون من الرابط المكتوب على الشاشة وموجود في الديسكريبشن. اشوفكم الفيديو الجاي.